مساء الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. كطلع ليا. شوفوا شوفوا الروينه. يلا فطرنا، بقى الطابله كما هي. بغيت نشارك معكم هذا الفيديو ديال مورا الفطور. عشت اليوم اصلا زعما ما درت شي حاجه، جيت عيانه من الخدمه، ما درت والو. شرطت لي شي حاجة من البارح، ومن اول البارح بقيت نجمع داك تنجمع من هنا ومن هنا ومن هنا، وقديت الفطور وحطيته. قديت نطيب حتى شي حاجه، درت غير الروز بالحليب هو اللي زدت. صافي، حتى غدا فيديو غدا ديال ان شاء الله. تسناو الفيديو ديال غدا يكون ناضي، شهيوات يا سلام. اليوم ما قدرت ندير حتى شي حاجه، درت الروز، كان بقى عندي واحد السيجار، بقى عندي الكيش، سخنته وحطيتهم. صافي و صافي، تميرات وشباكيه وكويس داتاي. بغيت نصايب واحد tarte، انا غادي نخلي لكم التصويره هنايا، طورطه ديال les crêpes. غنصايب les crêpes وغندير معاهم la crème chantilly، كيجيو بحال tarte، قالوا كيجيو روعه. انا صراحة اول مرة نجربها معاكم وغنشوف واش غتجي زوينة ولا لا. شفتها شفتي انا اصلا دابا تنبغي الحلاوة بزاف، انا كنحماق، ضروري خصني شي حاجة حلوه، وما بقيتش كنحمل نشري داكشي ديال المخبزات، هداكشي طلع لي في راسي. شهيتها و déjà انا واخده واحد، خديت، ما عرفتش علاش خديت صراحة داك ديال الشونتي. خديت ديال الشونتي، انا كنت باغا نبقى نديرهم غير في التحليات، ولكن دابا منين عجبتني هذيك غنصايبها دابا معكم، غنجربها معكم، نشوف كي غتجي، واش كما كيشكروها بصح نيت زوينة ولا لا. وغندير شي عصير وغنوجد شي حاجه. المهم ضروري غنوجد شي حاجه. باقي عندي ورقة ديال البسطيله، يمكن غنعمر بها، نعمر. باقيش درت ورقة البسطيله البارح وشاط ليا تقريبا رابعه منها، غادي نعمر بها شي حاجة باش نبقاو نتسحروا، حتى اللي كان فطرنا به وداكشي اللي بقى ما غاديش يتسحروا به. صافي، كما قلت لكم انا مشهيش حاجة حلوة غنصايبها معاكم، وما تنساوش تخليونا like الفيديو، غيعجبكم هذا الفيديو صراحه، غيعجبكم. ضحكني يانيس قبيله، قلت له سمعتو يانيس انا كنبغيك، انت كتبغيني؟ وقال غادي يقول لي لا ما تبغينيش، معاك الدراسة ما تبغينيش، الاء اللي كتبغيني، انت ما تبغينيش. Oui انا كنبغيك. شتي. المهم نخليكم مع الفيديو، نجمع روينتي وقبل نشارك معكم بعدا هاد la tarte اختي ديال les crêpes، نشوفو كي غتجي اليوم ان شاء الله. هاي. كتبغيني انت؟ اه. اول حاجة غادي نبداو بها هي les crêpes. خديت Moulinex، غادي ندير فيها ثلاثة ديال البيضات. هاد les crêpes هما اللي كندير دائما، يعني من غير هاد الوصفة. راه شحال من مرة شاركت معكم ولكن في فيديوهات قدام. المهم زدت 3 المعالق ديال السكر ما عامرينش، غادي نزيد زوج ساشيات ديال ال vanille، تقدروا ديروا غير وحده، وغنزيد جوج معالق دايبين ديال الزبدة دايبه، تقدروا ديروا نص كاس اذا كان عندكم الزبدة بالزايد، انا هما اللي بقاو لي. غادي نطحنهم شوية وغادي نضيف عليهم نصف لتر ديال الحليب اولا نص لتر ديال الحليب. صافي، وغادي نعاود نخلطهم كذلك مزيان. من موراها غادي نزيد الطحين غادي ندير جوج ديال الكيسان ديال ال force ديال الكاس العنبه ولا كاس داتاي اللي كنشربوا به اتاي، جوج كيسان مغربلين مزيان. صافي، كنطحن عاود مزيان. صافي، كنديرو في هذا ال bol، كناخذوا المقله اللي كتكون ما كتلصقش، ولا كانت عندكم خاصة ب les crêpes من الاحسن. هذه انا مؤخرا وليت كندير فيها كلشي ماشي على كريب. صافي، درت فيها الزبدة ودرت فيها اول كريب، راني خليتها الصراحة زاد فوتت شوية الطياب بزاف، ولكن من الجهة الاخرى راني قلبتها دغيا. صافي، ملي كملت اختي الطرح ديالي ديال les crêpes، غادي ناخذ نصايب دابا ال crème chantilly. راه دخلتها في الفريغو نص ساعة قبل، هي والحليب. من الاحسن دخلوهم الفريغو باش يبردوا مزيان، باش يعاونوكم دغيا la crème تطلع. خديت كاس ديال الحليب تا هو كبيتو و درت شوية، خدمتها شوية بال batteur، وزدت هاد الكريم الكراميل دانون ديال دانات ديال الكراميل باش نبدلو شوية النكهه. ديوش عليا كنتراجل في الهضرة باش نديرو النكهة شوية زوينة. صافي، من بعد ما طلعناها تناخذ اول كريب تنحطها، كنحط فوق منها la crème. كنبقى غادا عاود كنحط فوق منها وحده، عاوتاني la crème كيف ما كتشوفوا الطريقة موضحة في الفيديو. يعني سهلة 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 بزاف، وما نقولش لكم على ما دابا كنمونطي لكم من بعد ما كليتها. عرفتو خطير خطيرة خطيرة بعدا، حمقاتني الصراحه. مولفه انا la crème كنديرها هكا في الجينواز، ما عمري زعما الطريقة راه كوريه، شفتها في واحد القناة كوريه، وتا المقادير خديتهم من داك القناة الكوريه. عرفتو راه جا كتحمق الصراحه. صافي، من بعد ما كاملة قديتها ب la crème اللي شاطت ليا، هي درتها من برا، غلفتها في مره. كناخذ معلقه وكندير بهذه الطريقة هكا باش دير ليا الشكيل من الفوق، وصافي بحال الامواج البحرية اختي، حيت ال poche اللي غنقاد به من الفوق ما عرفتش فين رميتو. المهم خديت زوقت من فوق زوقه باش تقدروا تخليوها بحال هكايا. انا راه حيت عندي الكاكاو مدصرني شوية خديت رشيته، ولكن صراحة كما قلت لكم انا تبعت نفس الطريقة اللي دايرة ديك البنت الكوريه، داكشي علاش درت نفس الطريقه. دارت ليها هي الكاكاو من الفوق وزاد زوقت. المهم حدي واحد الكاكاو صافي رشيته من الفوق وصافي. ودابا خديت درت العصير ديال التفاح والبنان والكيوي وال fraise. ودابا غندوز لداك الوريقات البسطيله قلت لكم اللي شاطوا ليا. خديت جاتني الفكرة باش نعمرهم بالجبن، عرفتوا راه كيجيو كيحمقوا. تقدروا ديروا هاد الوصفة ما ديروهاش زعما ماشي ضروري ورقة بسطيله. انا حيت شاطت ليا ما بغيتهاش ترمى صراحه، ومن الاحسن وبان ليا الجبن باقي، قلت هو اللي غادي يجي. هاد الجبن تقدروا تعمروا به في عوض ما ديروا ورقة بسطيله، ديروا العجينة ديال المسمن اولا العجينة بحال ديال المسمن، راه كاينه بزاف في اليوتيوب كيعمروا بها هكا الحشوات المالحين. تقدروا ديروا بها هكا الجبن ولا تزيدوا معاه بصيله، المهم كيجي كيحمق الصراحة الصراحة بنين بزاف. المهم خديت الجبن، كتبقى عندي غير طاسه، زدت عليها شوية الملح، شوية البزار، شوية ديال الزعتر، شوية ديال المعدنوس وخلطتهم مزيان. خديت شوية ديال الزيت وغادي ناخذ ديك الورقة البسطيله حيت نشفات لي شوية من الثلاجة غادي، ولكن راه باقا زوينة. صافي غنبدا ندهنها وغادي نحط فيها الجبن وغادي نلوي وغنديرهم بحال السيجار. ما بغيتش كيف ما قلت لكم تضيع ليا، والنيت ما فطرناش مزيان، قلت ندير شي حاجة شي تخربيقه هكايا للسحور نسحرو مزيان. خصوصا انا صراحة ما كناكلش مزيان في الفطور، اكثرية كناكل هكا في العشاء. في الليل تنبغي شخله وتقاوت، كل مرة نخطف حاجه، ومع ما درت والو ما لقيت ما ناكل، قلت راه نقضي شي حاجة هكايا، هادو شاطو ليا ما يضيعوش، نصايبهم ونستافدوا منهم ونسحروا منهم. صافي، من بعد دهنتهم بشوية ديال الزبدة من الفوق ودرت عليهم هكا الحبة السوداء. صافي، وغادي ندخلهم اختي الفران يطيبوا. كما قلت لكم تقدروا ديروهم بالمسمن وديروا فيهم الجبن، كيجيو واعرين واعرين واعرين. صافي، ودزت خديت صايبت ال flan. دار flan ضروري حنايا في السحور. صافي، و درت هاد النكهة جديدة ديال هاد flan ديال البندق، جا زوين بزاف. المهم كانوا هادو الوصفات اللي شاركت معكم اليوم، كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا شوية وكتستافدوا معايا شوية من هاد الوصفات اللي كندير لكم. شكرا على المشاهده، ما تنساوش تخليو لنا like، وبسلام عليكم ونخليكم وبصحه فطوركم وسحوركم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.